الصلاة على محمد شارق النوار، عدد ما في الكون الدنيا وسكنها. والرضا على ابو بكر وسيد عمر، عثمان وعلي وفاطمة وولادها. بسم الله نبدا في الكون يا حضار، خذوا هاد القصة نعيد خبارها. الحديث موجود في كتاب الجبار، في سورة سيدنا يوسف يا الناس قريتها. نبدا بيعقوب هجر على خوه من الدار، ومشى لفلسطين عند خالته زارها. رحبت بيه خالته بدون غيار، حتى كبر وتزوج بالراحيل لبنتها. الراحيل زيدت بسيدنا يوسف يا حضار، يعقوب غايب في شام تاجر في سواقها. مهاجر على بيته ما عنده شي خبار، معلم بداك نهار انفاسها. حتى نزل جبريل بإذن القهار، قالوا زوجتك بالصبي الله غناها. سماه الله يوسف جيتك بالشار، والزين سماوات ليه وهبها. يعقوب حمد وشكر مولانا القهار، ومشى فرحان لزوجته هنا لها. متمتع بزين سيدنا يوسف ليل ونهار، ودعا الله يمنعو من محاين وشقاه. الصلاة على محمد شارق النوار، عدد ما في الكون الدنيا وسكنها. عام بعد زاد بنيامين خوه يا حضار، فرحت بيه الراحل وفرح زوجها. يوسف بلغ 6 سنين فيه العمار، توفات الراحل يمه وانتهت ايامها. احزن يعقوب ودموعه تسيل كي المطار، ودعا الله في دار نعيم يسكنها. يعقوب ما قدر يقوم بلي تمحر، صاب مرأة من أرض كنعان وخدنها. قالها اتهلاي فهاد لي تما صغار، حشمها بالله وبيهم كلفها. يوسف بلغ 12 عام كبر وشطار، شاف 11 نكوكب الشمس وقمرها. في المنام ليه ساجدين، في المنام ليه ساجدين وراكعين للمسرار. اقصد باباه عندك الرؤيا وعادها. قالوا يا وليدي بالاك تبوح بالسرار، ونوصيك على خوتك لا يسمعوها. سمعوا خوته بالمنام وعليه خدا وقرار، عزموا يفنوه وهكذا الامر ينتهى. صبوا حرف لباباهم قالوا بالتنكار، يوسف ندوه ونعلموه السياده وحكامها. قالهم خايف ياكلوا الديب الغابه المشرار، وترجعوا بلا بيه وترجعوا بلا بيه كيتو ما ننساها. قالوا يا بابا ما تخافش من الخطار، لازم عليه امر سياده يقراها. يا بابا حشمناك بالله مولانا القهار، نضمنوه وحياته من البلا نحموها. قالهم خذوه وعليه حلوا مليح البصار، خايف من الغدور ديك السياده واختارها. ركبوا على الخيول ومعاهم يوسف المسرار، في طريق اتفقوا عليه باش امره ينتهى. منين وصلوا للغابة وبعدوا عن الدار، اسودت قلوب خاوته وقوات حماقها. قالوا له انزل نفنوك، قالوا له انزل نفنوك ونرموك للقفار. ترتاح قلوبنا من الغيرة وحماقها، ربطوه ويعذبوا فيه
ربطوه ويعذبوا فيه وضربوه بالحجار، رموه في بير قالوا له الموت تم تلقاها. ولاو خوتو اليعقوب باكين بالجهار، قالوا له يا بابا خبر يوسف كيف نعيدوها. كلاه ديب الغابة وهرب بين الشجار، خلا غير قمشتو بالدم اللي كتبناها، باش تكون ليك دليل ليه ماذا صار. سهينا على يوسف ومحاه، سهينا على يوسف وصيتك نسيناها. تغاشى يعقوب وبدا ينوح دموعه غزار، رك خياله وحياته الحزن فناها. القوت من فراق وليدو يوسف رجع له مرار، وعيونه من البكاء الظلام كساها. صلاة على محمد شارق الانوار، عدد ما في الكون الدنيا والسكنها. سيدنا يوسف قعد في البير 3 ليالي والنهار، وفي الرابع جازت القافلة بخيولها. شافوا البير قالوا نرتاحوا من الصفار، هذه أرض الله نشربوا من ماها. رماو الدلو يطلعوا الماء بلا غيار، طلعوا الدلو ويوسف معلق فيها. سبحان الله الذي لا تخفاه سرار، نجا سيدنا يوسف من الموت وحياته حماها. دهشوا حين ظهر يوسف المسرار، قالوا حنا سلكناك من البير وغمقها، نديوك للمصر ونبيعوك بالدينار، وإلا بشي درهم إذا كنت تسواها. وصلوا للمصر وفي السوق بالروح وبالجهار، شره العزيز القافلة سرت في حالها، شره العزيز والقافلة سرت في حالها. ب8 درهم خلصوا وداه للدار، رئيس الوزارة رئيس الوزارة في مصر وحكمها. قال لزوجته الغلام شريته هذا النهار، أمر إيه وشروطك لازم عليه يلبيها. فرحت زليخة زوجة العزيز يا حضار، زين وجمال يوسف في دهشة خلاها. قعد يوسف خدم ليهم بدون شعار، حتى بلغ 25 عام بتمامها. زين يوسف أقوى ويسلب جميع الانظار، سلب مرت العزيز نساها في شغالها. جلسة قدامه وتراقب فيه طول النهار، تكلموا بالمعاني وتعبر له بشواقها. حتى وصلت وين غواها بليس الغدار، بالفحش والمنكر على يوسف أمرها. سيدنا يوسف انعال بليس المشرار، تبت زليخة على خطاها ونهاها. من الحشمة وجه سيدنا يوسف دبل والسفار، خايف من الله والفضيحة وخلاصها. حب يخرج منع وافتح باب الدار، شداته من الخلف وقمشته قطعتها، شداته من الخلف وقمشته قطعتها. حين خرج من الباب وهارب من العار، يوسف صاب قدامه الوزير زوجها. قالت زليخة هاد الراجل غدار، راد يلعب بشرفي وحياتي حطمها. قال يوسف نقسم بالله مولانا القهار، انا بريء من زوجتك واختيانها. الوزير توسوس ركبوا الشك وحار، قال نشوف الحكيم على زوجتي وقدها. قال جيبوا لي يوسف في الحين كان حذار، القمجة مقطعة من الخلف الحكيم شافها. قال حكيم الوزير خذ هذا الخبر، هذا دليل القضية وقرارها. يوسف كان هارب من البلا وخارج من الدار، وزوجتك مسكته من القمجة قطعتها. راه باري من عمل ومعمل حتى عار، زوجتك هي الظلمة وبليس سببها.
ذاك الزوج راح لعند يوسف هالدار، ياك تمسر زليخة بالك تفضحها، وراح لزوجته قال لها ادعي باستغفار، ونبهها على ذاك الذنب واختيانها. صلاة على محمد شارق النوار، عدد ما في الكون الدنيا والسكنها. انكشف ديك السر وشاعت الخبار، انفضحت زليخة بين اهلها وناسها. الخديمة خبرتها بماذا وصار، الناس راهي كثرت عليك حديثها. انسى قالت عليك هذا عيب وعار، كيف مرت العزيز تعشق في خديمها. قالت زليخة لنسى يا حبار، الليلة متني تجي للبيتي ونشوفها، ونعيد لها سبتي، ونعيد لها سبتي في عشق الخنار، نعيد لها سبتي في عشق الخنار. ومحبتي ليوسف ما لقيتش حدودها، حضروا لي نسوان شابات وصغار، قالوا نحشموا زليخة ونكشفوها. رحبت بنساء بالكرامة واعتبار، والحقد من قلب زليخة فناها، من بعد ما كرمتهم بالطعام والأثمار. قالت خذوا التفاح ريحته يا محلاها، قالت نسى كيف ناكلو تفاح بلا تقشار. عطات زليخة المواس قاطعين لضيافها، أمرت يوسف وقالت ادخل يا المسرار. أمرت يوسف وقالت ادخل يا المسرار. دخل يوسف باهي بالبسايا محلاها، دهشوا حين شافوا داك الزين السحار، دهشوا حين شافوا داك الزين السحار. قطعوا يديهم وديك الفاكية نسوها. قالت زليخة يا عذرات الحبار، انظروا مجرى بيديكم الدم كساها. عليه قطعتوا لحمكم وما جبتوا الخبار، وانتوما اللي لمتوا زليخة كي بلي صغواها. قالوا سبحان الله على ذا الزين السحار، هذا ملك جاي من الجنة ورياضها. نسوان قالوا لزليخة يا ستار، انتي معليك اللوم وحنا قلوبنا سبها. نطقوا نسوان لسيدنا يوسف قالوا بالجهار، فين تعدي حياتك احنا يا معاها، نهجروا معاك يالو في البر والبحر، نفدوا لك حياتنا وانت يا مولاها. قالت زليخة ليوسف يا المسرار، تدخل السجن وإلا نسى تعيش معاها. قال يوسف السجن هو اللي نختار، ياك الأنبياء محال تعصي مولاها. قالت زليخة للعزيز خذ القرار، اسجن يوسف والعذراء برا من هوانها. الصلاة على محمد شارق النوار، عدد ما في كون الدنيا وسكنها. الصلاة على محمد شارق النوار، عدد ما في كون الدنيا وسكنها. ننسوه الكل وتزول الضرار، ويكف علينا الملم وتزول حديثها.
سجنوا سيدنا يوسف وداروه في حصار. زين يوسف نور السجن من ظلامها. صبحت زليخة تخمم عليه الليل والنهار. ما قوت ولا شراب تفقد نومها. بكي عليه ودمو حاتسي لكي المطار. لون عذبال وصفار طالت حزنها. في السجن يوسف احمد مولانا ستار. كي جاي من دوك نسوان وعملها. يوسف يدعي في المسجونين باستغفار ويقول ديروا الثقة في الله لا تنسوها. صبحت عنده معجزة من عند القهار في تفسير المنامات ومعانيها. في داك السجن دخلوا ليه زوج رجال كبار خدامين السلطان في ماكلته وشرابها. واحد منهم خباز نام فوق راسه الطيار ياكلوا في الخبز وتغدي في نفسها. والتاني الساقي نام الخمر في يده عصار. جاليه السلطان داتو بشراب اسقاها. الاثنين حدثوا سيدنا يوسف باللي جرى وصار. قالوا له فسر لنا المنام اش معناها. قال يا حبابي خذوا تفسير والخبار هذه امور الله لازم ترضوها. قال الساقي ربي رزقك يا خمار تنجا وترجع لك السلطة وحكامها. وقال الخباز انت راد عليك القهار مكتوب عليك تموت هذا هو حسابها. يوسف قال للساقي نرسلك بالشار ولعند الملك ادي له خباري وعيدها. قال له راه موجود واحد بريء من العار متهوم من سيف السجن وظلمها. قالوا اذا جيت وطلت لي العمار غير نوصل للسلطان حكايتك نعيدها. شرعوا دوك الزوج وخداو عليهم قرار. سرحوا الساقي وحياة يوسف خلاها. قعد منسي وحداني حد ما جاب له الخبار. 6 سنين بالاعداد في السجن عداها. صلات على محمد شارق النوار عدد ما في كون الدنيا وسكنها. صلات على محمد شارق النوار عدد ما في كون الدنيا وسكنها. تنزل جبريل عليه وكان له بالشار. قال له عن قريب تخرج من السجن وحصارها. سلطان المصر شاف الرؤيا وعقله راه حار. واد النيل الكون ناشف من ماها. خرجوا من داك الواد الناشف 7 بقار الكل ضعاف من الجوع وضعاف من جسدها. وخرجوا من داك الواد الناشف 7 بقار ملكين القوة والصحة بكمالها. دوك ضعاف من الجوع ياكلوا في الكبار تقطع في لحمهم وتشرب من دمها. والسلطان في منامه فزع باللي جرى وصار. دهشان كيف ضعاف تاكل في الكبار والحومها. ونبت في داك النيل 7 سنابل خضار و7 سنابل يابسة جات وكلاتها. استيقظ الملك من داك النوم محار ويقول اش حكاية الرؤية وحكامها. لم جميع المفسرين كبار وصغار ولم جميع العلماء والفقهاء ودار عليهم حضرة وقال لهم خذوا الخبار. عاد عليهم المنام وقال فسروها. حاروا في ذاك المنام دوك الحضار حد ما عرف يفسر اش معناها. الساقي جا في بالو يوسف التذكار. قال السلطان كاين من يعرف لها. وصاني عليك ونسيتو ما نلت افكار. راه باري من اعماله مرمي في السجن وهوالها. غير هو من ينجم يكون ليك عبار. ناديه وتشوف منام كيف يفسرها.
السلطان قالوا حتى منامي غاب وطار. السلطان قالوا حتى منامي غاب وطار. نسيت كل ما ريتو كيف يعيدها، لكن روح سل عليه وشوفوا هذا النهار قضيت اليوم يلزم يتم حسابها. داك الساقي زار سيدنا يوسف وطلب بعدار، قالوا اسمح لي وصيتك مدة نسيتها، حتى اليوم جيت في بالي وجيتني في الفكار، لأن الملك واحد الرؤيا نامها، حد من نجم يجي في منام وياتيه بالخبار، وراهي غابت من عقله الكل نساها. فكروا سيدنا يوسف، فكروا سيدنا يوسف في ماذا نام ادهش وحار، وراح يجري للسلطان دال خبارها. تعجب داك السلطان بدوك الخبار، حكم جميع الوزارة اللي هرس لها، راحوا باش يجيبوه في القصر يكون حضار، دخلوا ليه ما بغى يوسف يخرج منها، قال ليهم روحوا للسلطان ودولوا الخبار، انا بريء ويلزم من ظهر حقها. حين ظهر برأته بين الناس الحضار، وقدام النسوان من قطعات يدها، قالت زليخة انا سبب في ذي الغدار، لأن يهضر الحق وانا يا ما حملتها. خرج من السجن وصحابه باكين برجها، ودعا الله الغالي يعطف قلوبها، عطوه الثياب لبسوا زهلهم البصار، قالوا له هذه من السلطان اللي كهداها. مشات بين يديه دوك الوزارة كبار، حتى الحق للقصر ودخول بيبانها، استقبل بيه السلطان ادهش في زين وحال، وقال ما عليهم لوم النسوان من قطعة يدها. منين انت يا الزين يا باهي النظار؟ قالوا انا من ارض فلسطين، من ارض فلسطين الباهية بجمالها، انا بني يعقوب واسحق وابراهيم الخليل الله القهار. السلطان قال له اش رايك في منامي نسيتها؟ قالوا ريت واد النيل نشف وسبعة بقار، ضعاف ياكلوا في الكبار وتشرب من دمها، وريت 7 سنابيل الكل خضار، و7 سنابيل يابسة جات وكلتها. ادهش السلطان وقال له كيف جاك هذا الخبار؟ كيف علمت بمنامي وين شفتها؟ قال له يوسف هذا وحي انزل من عند القهار، سيدنا جبريل في السجن اللي عادها. السلطان تقدم ليه الذبل وصفار، وقال له اش رايك في منامي وحديثها؟ قال له خذ هذا التفسير وخذ الخبار، لأن الله الغالي نبهك لا تنساه، بعض ايام يجوك 7 سنين غير بشار، الخير يملى بلادك ويكفي ناسها، من بعد يجوك 7 سنين اللي يكون الشرار، الجفاف يضيع ناسك ويحطم سكانها، لما دير مليح حسابك مليح داك النهار، لما دير حسابك مليح داك النهار، تموت انت وناسك وجيوشك بتمامها، تموت انت وناسك بجيوشك بتمامها. اخلع السلطان وقال سيدنا يوسف كن لي دبار، ايش حلوا القضية كيف سلكها؟ قالوا لهم جميع الناس كبار وصغار، من اليوم يبداو يحرطوا في الارض وقطارها، من اليوم يبداو يحرطوا في الارض وقطارها، ويلزم تجعل عساس يراقب الليل والنهار على خير البلاد وخزينة مالها. قالوا السلطان بالله عليك يا بشار، طيع عمري بغيت نجعلك مسؤولها، الصلاة على محمد شارق النوار، عدد ما في الكون الدنيا وسكنها، الصلاة على محمد شارق النوار.
عدد ما في الكون الدنيا وسكنها. طع الامر يوسف في الحين اخذ قرار، المرجل وتبعتهم حتى نسوى نهار، يحرثوا في ديك الارض ليالي ونهار، ما ظهر عليهم التعب ما حسوا بالشقاها، حين كملوا الكل بناو مخازن كبار. السلطان استعجب في عمل يوسف كي شافها، استدعاه وقال له راني خديت عليك قرار، عوضتك في مكان العزيز تاخذها، لان العزيز اصبح الشيخ بلا خبر، فين كانوا تسير البلاد وحكمها. سيدنا يوسف احمد وشكر مولانا الجبار، حين صبح رئيس الوزاره ومخازنها. 3 شهور بعد مات العزيز يا حضار، رد الله يفارق زليخه وجمالها. بداو يدخلوا عوام الخير بلا تحيار، حصدوا الزرع وفي المخازن كبار خباوها. 7 سنين بالتمام جازوا بلا ضرار، الناس متمتعة وفرحة بخيراتها. لحقوا سنين الشر خرجوا الكل من ديار، كبار وصغار هاي ما لقاتش قوتها، كبار وصغار هاي ما لقاتش قوتها. يوسف حل بيبان دوك المخازين كبار، خرج دوك الخيرات خرج دوك الخيرات. الناس الكل فرحت بيوسف وعملها، حتى حد ما ضاع من دوك من دون ود شهر. الناس الكل فرحت بيوسف وعملها. يوسف شاف زليخة معمية من البصار، غلام صغير شيدها ويمشي فيها، مشى ليها وحياها بسلام الله الجبار. ردت السلام عليه وبدا يحدثها، ايش جرى بيك يا زليخة لونك دبل والصفار؟ قالت انت سبب هوالي والشقاها، غير اذا صبحت الزوجة اللي عندك في الدار باش يكفوا احزاني وكيات ضرارها. كيف تصبحي زوجتي وانتي سبقتيني للعار، اتهمتيني ورميتيني في بواب اسجانها. وين جمالك يا زليخة غاب وطار، اصبحتي عجوزة وعمية قولي لي كيف حلها. نزل سيدنا جبريل يوسف وقال له يا صبار، رب الغالي راه امرك بزواجها. يوسف تزوج بها وبرات من البصار، نزلوا عليها المحن وعدت جمالها. الصلاة على محمد شارق النوار، عدد ما في الكون الدنيا وسكنها. الصلاة على محمد شارق النوار، عدد ما في الكون الدنيا وسكنها.